الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. ما شاء الله ما شاء الله. وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ما شاء الله. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. سبحان الله. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة. ما شاء الله ما شاء الله. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ما شاء الله ما شاء الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. ما شاء الله. اللهم زد فزد. وقال إنني من المسلمين. سبحان الله. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ما شاء الله ما شاء الله. وما يلقاها إلا الذين
شاء الله ما شاء الله. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله ما شاء الله ما شاء الله. إنه هو السميع العليم. ما شاء الله ما شاء الله. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله ما شاء الله ما شاء الله. واسجدوا لله ما شاء الله ما شاء الله. واسجدوا لله